عليكم خوتي المتابعين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم خوتي المشاهدين جبت معكم فيديو جديد. كما شفتوا خوتي المشاهدين كنت باقا ما طيبتش كسكسو ديال اللحم ديال الراس ديال العيد، وها هو باقي ليه ما غادي اليوم نشاركو مع خوتي المشاهدين. ها هو غادي نفور عليه كسكسو، وبقاو معايا خوتي المشاهدين. كما شفتوا درت العطريه في نهاية، ما عارفين العطريه ديال الكسكسو كاملة. انا نشعل عليه دابا البوطه. كما شفتوها البصله مشلضه ومطيشه في نهاية، ايوا الخضرة ها هي كتحمص. وبقاو معايا خوتي المشاهدين في الاخر الفيديو. شفتوني درت مطيشه والبصله خوتي المشاهدين تيتقلاو مزيان. غادي نقلب. بقاو معايا خوتي المشاهدين حتى لاخر الفيديو. كما شفتوا خوتي المشاهدين راني كنكسكس في السميد الطعام. وبقاو معايا خوتي المشاهدين تنكسكس السميده. هاي كما شفتوا هي طرانت مزيان. هاي شوف السميده هي تبارك الله مطرونه مزيان. هذا غندير لها البصيار ونغربلها. كما شفتوا معايا راني كسكستها. هذا غادي نديرها البصيار تنعاود نغربلها بالبصيار كما شفتوا. حيد من هاد يكون البصيار كيحيد هاد الطحين اللي كيكون الحكانيه كيبقى معجن. هانتو كيما جا خوتي المشاهدين. خوتي المشاهدين راني درت ليه البصيار، حيدوا منه داك هذا كيكون معربت شوية في خاصو ضروري يحيد بالبصيار. كما شفتوا خوتي المشاهدين راني درت الملحة، كنعاود في الكسكسو. ايوا كسكسو باقي في خضرة سلاطين وطحين ديال الراس. يبقاو معايا خوتي المشاهدين. كما شفتوا خوتي المشاهدين ها القصريه ديال كسكسو ها هي في نهايد، فقرتها باللحم ديال الراس ديال العيد. وخوتي المشاهدين بالصحة والرايحه، والسلام عليكم خوتي المشاهدين. ما تنساوش ديروا واحد partage القناة ديالي وواحد j'aime abonner. والسلام عليكم خوتي المشاهدين. السلام عليكم خوتي المتابعين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم خوتي المشاهدين جبت معكم فيديو جديد. كما شفتوا خوتي المشاهدين كنت باقا ما طيبتش كسكسو ديال اللحم ديال الراس ديال العيد، وها هو باقي ليه ما غادي اليوم نشاركو مع خوتي المشاهدين. ها هو غادي نفور عليه كسكسو، وبقاو معايا خوتي المشاهدين. كما شفتوا درت العطريه في نهاية، ما عارفين العطريه ديال الكسكسو كاملة. انا نشعل عليه دابا البوطه. كما شفتوها بصله مشلضه ومطيشه في نهاية، ايوا الخضرة ها هي نحمص. وبقاو معايا خوتي المشاهدين في الاخر الفيديو.